السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. اليوم أقدم لكم وصفة مجربة ومضمونة لعلاج الزكام والإنفلونزا، والتي أعراضها سيلان الأنف وانسداده، وعدم القدرة على التنفس وألم الحلق، والعطاس والسعال أو القحة، وارتفاع درجات الحرارة، وخاصة في هذه الأيام لأنها تشهد تغير في درجات الحرارة، مما يؤدي إلى حدوث الزكام أو الإنفلونزا، وأن هذا المرض هو مرض فيروسي وليس بكتيري ليتم علاجه بالمضادات الحيوية كما هو معروف. وفي فترة المرض يجب الإكثار من السوائل الحارة، وأخذ قسط من الراحة، وتناول الخضار والفواكه الغنية بفيتامين سي. وهذا العلاج لا يشمل المراحل المتطورة أو الخطيرة من الإنفلونزا. ونبدأ بسم الله. سوف نحتاج إلى ملعقة واحدة من العسل، حيث يعزز العسل الجهاز المناعي ويقلل من أعراض المرض. وكذلك ملعقة ممسوحة من الحبة السوداء، والتي تسمى أيضا بحبة البركة، حيث تعمل كذلك على تقوية وتعزيز جهاز المناعة لمحاربة الفيروسات والقضاء عليها، وتستعمل بهذه الطريقة أو ممكن طحنها ثم استعمالها. تمزج الحبة السوداء مع العسل جيدا، ثم يتم تناولها. وتعمل هذه الطريقة مرتين في اليوم، مرة في الصباح بعد الإفطار، والمرة الثانية مساء قبل النوم. وكذلك قبل النوم نقوم بطحن حبة قرنفل كاملة لكل قدم. ثم يدهن كعب القدمين بكريم فيكس. وإذا لم يتوفر كريم فيكس ممكن استعمال زيت الزيتون بعد أن يتم تدفئته على النار، ولكن الأفضل فيكس. بعد ذلك يعمل مساج جيد للقدمين، ثم نضع القرنفل المطحون ويتم ارتداء الجاروب أو تلف الباندج، ثم تترك إلى صباح اليوم التالي. وإذا أعجبك الفيديو المرجو الضغط على لايك والاشتراك في القناة ليصلك كل جديد، ودمتم في حفظ الرحمن.